السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما إتماما لداكشي اللي بدينا كنهضروا على لي فاكولتي، كنهضروا على الولوج وطريقة الولوج إلى الكليات. هاد الحلقة غنهضروا على الولوج إلى كلية الطب والصيدلة، على الصيدلة، على الدونتير، على الولوج إلى التشعب ديال البروتيزيست و اسيستون دونتير ولا مساعد طبيب. بداية نبداو بكلية الطب والصيدلة، وتحديدا الصيدلة. الصيدلة كاينة فقط في مدينتين اللي هما الرباط وكازا. واخا كتسمع فاكولتي دو ميديسين اي فارماسي، فارماسي ما كايناش في كاع المدن، كاينين 9 ديال لي فاكولتي دو ميديسين اي فارماسي، مي الفارماسي كتقرا فقط في جوج مدن كما قلت هما الرباط وكازا. لي زوطخ فاكولتي كتقرا فيهم الميديسين. الولوج الى الصيدله كاين جوج ديال الطرق ديال الولوج، اما مباشره من البكالوريا ولا بطريقه غير مباشره من دو زاني في شعبه ديال البيولوجي، سواء في لي فيستي ولا في لافاك بيولوجي. دوك ديالك عامين ابخي تقدر تكمل من ليسونس في لا فارماسي. اذا اللي كيهمكم اكثر وهو الولوج من الطريقه المباشره من البكالوريا. الطريقه الولوج ديالها كتعتمد على دائما بري سيليكسيون ابخي الكونكور. البري سيليكسيون كتكون نقطه طالعه 17 فاصله الى اخره كل عام، وشنو داكشي سا شونج من عام لعام. ولكن علاش النقطه كتكون طالعه للسوي كتكون طالعه؟ حيت كاين غير جوج ديال لي فاكولتي، والنص ديال المغرب راه تيدوز في كازا والنص الاخر راه تيدوز في الرباط السو، بالتالي السوي كتكون طالعه. الكونكور كالعاده فيه مات، فيزيك، اس في تي والشيمي، يعني نفس الطريقه. العدد ديال لي زاني اللي كتقرا في لا فارماسي كانت 5 سنين، دابا رجعات 6 سنين في النوفيل غوفور. فيها بطبيعه الحال قرايه وفيها دي ستاج. لي ستاج كاينين سورتو في الدوزيام اني والكاتريام اني، هما اللي اغلبيه اللي تيقلبوا لك على ستاج يفو فاليدي كلشي. واي دومين فيه بطبيعه الحال لي سبيسياليتي ديالها. غير واحد النقطه الله يرضي عليك، باللي الفارماسي راه ماشي هو هذاك اللي تيبيع وتيشري في الدوايا. فالفارماسيان راه واحد الشخص اللي قاري، اللي كيعرف داك الدواء منين تيدوز واش كيدير في لو كور، و تيقدر يصاوب هذاك الدواء. يعني ماشي فقط انه يقدر يخدم فقط في دي فارماسي، وانما يقدر يخدم حتى في دي لابوغاتوار. وعافاكم، راه انا كنهضر غير اون جينيرال على واحد الكليه ولا واحد الشعبه. الى عندكم شي كاستيون بريسي مرحبا، فو بوفي البوزي لتحت. فراه ما نقدرش نهضر عليك تو طون ديتاي، مي الى عندك شي كاستيون مرحبا نقدر نجاوبك، نسول ليك ونجاوب لك عليها، والا كنت عارفه غادي نجاوبك مباشره. ننتقلوا للكليه ديال طب الاسنان. الولوج الكليه ديال طب الاسنان بري سيليكسيون الكونكور. كونكور دائما مات، فيزيك، اس في تي، شيمي، 4 ديال لي ماتيير. كل ماتيير 30 دقيقه، 10 ديال لي كاستيون في كل ماده. وبالنسبه للبري سيليكسيون، البري سيليكسيون حتى هي كتكون شويه بلوز او موان لا سوي طالعه، حتى هي فيها غير جوج ديال لي فاكولتي، نص تيدوز في الرباط نص تيدوز في كازا. سافي دير دائما كتبقى تلعب على 17 بالنسبه للسوي دو بري سيليكسيون، كتكون 16 99 16 95 كتكون بحال هكذا. والامور راه بسيطه جدا. بقاو داك الكونكور اللي كتعاود نفس الطريقه، المات، فيزيك، شيمي، اس في تي. الا غير كنتي بريباريتي مزيان فراه كتحيد ديك الخلعه، وراه تقدر تجاوب بكل اريحيه وتجيب الكونكور ديالك. العدد ديال لي زاني اللي في الدونتير كانت 5 سنين، رجعات 6 سنين. داك العام السادس اللي حنا الان مازال ما عارفين لاش كيصلاح، شنو هو الهدف ديالو، شنو فيه مازال ما عارفينش. يعني كاين واحد اللوبس في هاد نوفيل ريفورم، كاين اضرابات باش يحيدوا هاد السيزيام اني، ولا على الاقل يبينوا شنو كاين في هاد السيزيام اني. بطبيعه الحال ابخي دونتير تاهي بالسبيسياليتي ديالها، على حسب السبيسياليتي العدد ديال لي زاني تقدر تزيد 3 سنين 4 سنين الى اخره، على حسب شنو بغيتي دير ابخي.
وواحد الملاحظه، البري سيليكسيون ولا الكونكور قبل الكونكور باش دوز الكونكور ديال الدونتير من داك العام رجعوا خاصك انك تفيرسي واحد 150 درهم 150 درهم باش دوز الكونكور في الدونتير من الطريقه من داك العام، قبل ما كانش. اذا هادشي بالمختصر المفيد. اي كاستيون في الدومين ديال الدونتير مرحبا. الولوج ديال الدونتير كيكون فقط من الباك، ما كاينش شي طريقه اخرى للولوج للدونتير، هي والميديسين ما كاينش شي طريقه ابارامون. الفارماسي فتقدر تولج ليها من دوك عامين في لافاك بيولوجي ولا اف اس تي وتولج ليها، ولا انطلاقا من البكالوريا. وغير واحد الملاحظه بالنسبه للفارماسي، الا بغيتي دوز ليها من الباك فراه كتقرا ديريكتومون في الرباط. الا كنتي غدوز ليها من الدوك فتقدر كتكون كازا ولا الرباط. يعني البكالوريا اللي دوزتي الفارماسي من الباك فراه كتمشي ديريكتومون للرباط. الا كنتي من الدوك فعلى حساب فين كاين انت فين دوزتي فراه غتمشي سوا كازا سوا الرباط. الوغ بروتيزيس و اسيستون دونتير. البروتيزيس شكون هو البروتيزيس؟ البروتيزيس هو اللي كيصاوب البروتيز دونتير اللي كيصاوب الفم. العدد ديال لي زاني اللي تيقرا فقط 3 زون. خصك تعرف بلي لاسيستون دونتير والبروتيزيست الهدف ديال التكوين ديالهم هو انه يخرج واحد الشخص باش يخدم، ماشي باش يكمل قرايته. الهدف الاساسي ديال هذا التكوين بطبيعه الحال تقدر تكمل فيهم الماستر والدكتوراه ديالك الى اخره. بروتيزيست كما قلت فيه 3 زون ديال ليتود. الولوج ديالو بري سيليكسيون كونكور اكري و اورال، داكشي بلوز او موان بسيط، ولكن راك تهزو واحد العدد قليل. بري سيليكسيون تهزو فيها 500، من بعد كونكور اكري اورال تيصفيو كيهزو 25، سواء في الرباط ولا في كازا. كتقرا هاد جوج شعاب بجوجهم كتقراهم في كليه ديال طب الاسنان كازا ولا في الرباط، ماشي في لافاك في فاكولتي دو ميديسين اي دونتير فاكولتي دو ميديسين دونتير. لاسيستون دونتير، بالنسبه للاسيستون دونتير فهو تيقرا فقط 2 زون ماشي 3 زون، حتى هو يقدر يكمل ليسونس ماستر دكتوراه ديالو. لاسيستون دونتير فهو المساعد الطبيب، حتى هو عنده كاين بلاصه فين يخدم، فهو حتى هو تقريبا نفس الشيء بالنسبه من ناحيه البري سيليكسيون والكونكور والعدد ديال الناس كي فون اتر بريسكري كونكور اورال اكري اي فوالا. بالنسبه للماستر في هذا الدومين هادو كاين اغلبيه تيدير الماستر دو ماتيريال بوكال كي تري كونو، دي ماتيريو بوكال ديال لي زاباراي ديال الفم، وتيكملوا حتى هما الا بغاو حتى الدكتوراه علاش لا. الوغ هادشي كان هذا دي زيدي لي بالاختصار اختصار شديد، ما طولتش. اي كاستيون فين ما بغيتي فمرحبا في التوجيه. راه ما بقى والو، نديروا لي في جهدكم وان شاء الله يكون خير. تمناو تلتحقوا بلي فاكولتي اللي بغيتو. اخيرا تبعوا مواقع ديال التوجيه والمدارس اللي خرجوا، وما تزقل حتى شي حاجه، دفع لكل شيء. ما تقولش هذه بغيتها، مازال ما عندك الحق انك تقول هذه بغيتها وهذه ما بغيتهاش. فدفع لكل شيء. ما تعرفش الخير فيما اختاره الله. تقدر ما تكتبش هذه، تكتب لك شي مدرسه اخرى. الوغ دير اللي عليك، دفع لكل شيء وان شاء الله يكون خير. بون كوراج ا تو. اي كيسيون مرحبا بك. اي